السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. وما شاء الله تبارك الرحمن نشارك معكم واحد الكمية ديال الريب بطريقة مختلفة وسريع التحضير في مدة اللي قليلة، يعني ماشي مدة كتيرة، يعني مكتحتاجش أنك تخليه يبات. وكذلك غنشارك معكم واحد الغطاء كيف ما عودتكم بفخيدات ديال الدجاج بزيت زوينة في المتناول، وكيجي لذيذ ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا كيجي الدجاج ديالكم مفتي على بركة الله. غناخد أنا فخيدة ديال الدجاج، المهم أي جهة من الدجاج ديروا معاها معلقة ديال عطرية ديال الدجاج. غندير كمية ديال الملحة، ما تكتروش الملحة لأن غنديرو المطارد وغنديرو الثومة وبودرة، والدجاج خلاص مغسول بالملحة وبالحامض. المهم درت عطرية ديال الدجاج، درت الملحة، درت شوية ديال كمون صافي، وغنكمل العطرية ديالي كلها. غندير شوية ديال التحميرة. المهم البهارات راه كيكونوا شوية وافين. علاش؟ لأن حنا غنديرو معاهم حتى مع الدجاج غنديرو البطاطا والفلفلة، ماشي الفلفلة المطيشة والبصلة. المهم ضروري تكون التوابل شوية زايدة. المهم درت شوية إبزار، ندير شوية ديال الخرق ومعاق صافي، وغنضيف سكينجبير. يعني ما تكونش عندكم شي بهارات اللي جديدة أولا اللي مختلفة. هنا سكينجبير أنا القرعة ديالي خوات، فغناخد سكينجبير هذا هو اللي غندير دابا صافي. وغتبقى لي غير ثوم وبودرة، غندير دابا ثوم وبودرة. المهم التوابل نعاودو معاكم: العطرية ديال الدجاج، الكمون، شوية ديال التحميرة، شوية ديال الإبزار، شوية ديال الخلق ومعاق، وشوية ديال السكينجبير. هنا ضفت كمية ديال المطارد، واحد المعلقة تكون شوية كبيرة. وكنت بغيت ندير حتى الصوجة، ولكن الصوجة ديالي تسالات، ماشي مشكل. يعني تقدروا ما ديروش الصوجة صافي. هنا خديت المول ديالي بعد ما خديت الدجاج، يعني كيرقد واحد شوية صافي. خديت الدجاج، خديت البصلة. البصلة درتها هلاليات يعني طويلة صافي، وغنفرش فوق منها دوائر ديال الطماطم صافي. هادشي اللي غندير في المول، عاد نكمل معاكم. كيجي هاد الكغطان كيجي بنين ومختلف نوعا ما. المهم خليكم معايا باش نكملو الكغطان مجموعين. هانتوما فرشت البصلة. هاد البصلة هادي راه كتعسل مع المطيشة، كتعطي واحد المذاق روعة ما شاء الله. وكنت صبيت واحد شوية ديال الزيت، ضروري كنفرش شوية الزيت تحت من البصلة باش ما باش كتعسل مع واحد شوية. المهم غناخد كنت خديت بطاطا حتى هي درتها والدوائر، ودرتها كتسلق حتى رمات الغلية، يعني ماشي تسلقات بزاف، غير رمات بحال شوية الغلية صافي. حيدتها درتها مع شوية الملحة وشوية الزيت صافي. إلا غادا هنا قبل رشيت واحد شوية د الملحة، لأنني أنا ما كنتش درت الملحة بزاف في الدجاج، درت غير واحد رشيشة هكا فوق البصلة وفوق المطيشة ضروري باش يجيو شوية بنانين. المهم ها هو الدجاج ديالي راه خليته ما شاء الله شرب العطرية مزيان صافي. غنحيدو من هاديك البول باش ديك العطرية اللي بقات ليا في البول غنوريكم. غندير معاها البطاطا، غندير فيها البطاطا. تبعوا معايا، راه هاد الفيديو شارح راسو، يعني ما نحتاجش انني نزيد نبقى نطول عليكم بالهضره. هاد وصفات بسيطه كنشاركهم معكم، نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. وما تنسونيش من لايك ومن دعوه ديال الخير، هادشي اللي كنطلب منكم دائما صافي. خديت هنا البطاطا حتى هي غنفندها اولا نديرها في ديك العطريات اللي كانت فيها الدجاج صافي. وغنستف الا بغيتو ديروا اللب ديال الحامض اولا عصرة الحامض، بامكانكم ديروه مع الدجاج كيجي حتى هو زوين. انا المهم اكتفيت غير بديك العطرية، كتجي ولا اروع. غير العطرية ديال الدجاج هكا، حتى العطرية الدجاج الا ما كانش عندكم تقدروا تعوضوها هكا بشوية ديال القزبر حبوب، حتى هو كيجي زوين صافي. غادا نفرش البطاطا ديالي ونستف فوق منها
بيضات ديال الدجاج صافي، ونغطيه ضروري نغطيه بورق الزبدة وورق الألومنيوم، عاد ندخلو الفرن. كي غندير واحد رشيشة ديال الزيت من الفوق، لأن الدجاج مدايرش فيه أنايا الزيت، ديرو زيت الزيتون إلا مبغيتوش ديرو الزيت العادية. صافي غنستمر بهاد الطريقة. ضروري تكونوا درتو الفران ديالكم كيسخن، ضروري عاد دخلوا الكغطان هاد الكغطان ديالكم باش كيتحمر كيطيب على خاطرو. صافي ندير واحد رشيشة ديال الزيت، عاد نغطي عليه وندخلو الفران. انا كنشارك معكم هذا كلشي بالمراحل ديالو باش تستافدوا تنجح معكم الوصفة ان شاء الله. صافي غندخلو الفران، المهم راه كنغطيه مزيان باش ما تدخلوش العافية بزاف، يطيب على خاطر. اللهم بارك، اللهم اديمها نعمة واحفظها من الزوال. درت واحد رشيشة هكا ديال الفرماج، كيعجبنا داك الفرماج هكا، شوفوا راه كيجي فتي تبارك الرحمن. والبطاطا كتجي معلكة مع ديك المطيشة والبصلة. غندوزو للتحلية ديالنا اولا الريب ديالنا. خديت هنا واحد اطرو ديال الحليب، انا درت كميه كبيره، المهم درت كميه فيها 2 اطرو. اللي بغات دير غير اطرو دير غير هنا، دير غير نص اطرو. المهم انا درت هنا، نعطيكم القياسات اللي درت انا. درت اطرو، وخديت 4 ساشيات ديال الفلون كراميل، 4 ساشيات ديال الفلون كراميل، حيت الريب ديالي انا بغيتو يجي بمذاق ديال الكراميل، اولا دانون ديالي يجي بمذاق الكراميل، حيت هاد التحليه هادي اولا هاد الريب غنديرو انا اشكال دانون. المهم درت فيه واحد 3 طوبات ديال السكر، يمكن لكم تزيدوا كثر اولا اقل. صافي هنا في كاسرونه كبيره اللي غنخلط فيها المكونات كلها. غناخذ اطر اخر ديال الحليب، غناخذ اطر ديال الحليب، مهم غنضيف له واحد الساشيه ديال حليب مجفف، راه كيكون فيها واقيلا 60 غرام 60 غرام، اولا ديروها 3 معالق 3 معالق راها كافيه. هنا غناخذ 2 العلاب ديال دانون فاني، 2 العلاب، لان من احسن يكون دانون كراميل، لان حنا درنا النكهه ديال الكراميل. هنا ديروا دانون كراميل، الا ما توفرش عندكم دانون كراميل بحال اللي درت انا ديروا دانون فاني. صافي شنو غيبقى لي هنا؟ نخلي المكونات مزيان مع بعضياتها. المهم انا بالنسبه للسكر راه ما درتش حلو، انا رديتو البارح، درت 3 طوبات باش اطر ديال الحليب. اللي كتبغي يكون حلو كثر، هو صراحه جا ناقص من السكر، لان انا كنقص سكريات. اللي كان غيدير معاه السيرو فمن الاحسن ان يدير غير 3 طوبات. المهم كيجي هكا كيجي مزيان. صافي بعد ما يعني فاض لي داك الحليب اللي درت مع الفلون فوق النار، فغدا نخلط كلشي مع بعضياتو. صافي ونبدا نعمر الكويسات. هاد الفلون هذا اولا شوفنا هو دانون اولا ريب سريع التحضير، يعني ما تحتاجوش انكم تبيتوا. استغفر الله العظيم، سمحوا لي، ما تحتاجوش انكم تخليوه يبات ولا مباشره، يعني ملي كديروا الكويسات يعمروا صافي مباشره كتدخلوه للثلاجه، لان في داك الري في داك الفلو ولا غيساعدو انه دغيا يتجمع، يعني يجمد. هاد انا كنعمر الكويسات. نتمنى ان الفيديو يكون شارح راسو. المهم هو دانون انا درتو بنكهه ديال دانون، يعني بالمذاق ديال دانون، وراه ماشي فنو، هي تحليه ديال دانون هكا سميتو انا. خلاص ما درتلو داك الحليب بودر، عطا واحد المذاق زوين. المهم انا كنعمر الكويسات، هانتوما ما شاء الله كيفاش كيجي. هذه هي الكميه اللي خرجت ليا، يعني تبارك الرحمن، كميه لا باس بها، والمذاق والاروع. ما تنساونيش من الدعوه ديال الخير. شوفوا ما شاء الله حتى القوام ديالو كي احسن من دانون، احسن الصراحه، المذاق والكثافه والاروع. ما تنساونيش من الدعوه ديال الخير، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله.